في قائمة النهاردة هرشح لك 3 أفلام حلوين جدا لو أنت بتحب الأكشن والمغامرة والسفر عبر الزمن. ونبدأ قائمتنا بفيلم Words of Man. الفيلم من بطولة جيسون ستاثام وبيتكلم عن فرد من أفراد عصابة بيتم قتل ابنه على إيد مرتزقة في عملية سرقة لسيارة نقل أموال، فبيتحول الفرد ده لماكينة قتل علشان يسقر لابنه من اللي قتلوه. الفيلم وكعادة أفلام جيسون ستاثام مليان أكشن وحركة من أول الفيلم لآخره، هتفضل مترقب كل لحظة في الفيلم. وتقييم الفيلم ده على IMDb 7.1/10. الفيلم التاني في قائمة النهاردة هو فيلم ماد ماكس. الفيلم طبعا أشهر من نار على العلم ومن بطولة توم هاردي وتشارلز ثيرون، وبيحكي الفيلم عما بعد نهاية العالم وازاي البشر بقوا عايشين وسط الصحاري وبموارد شحيحة جدا. الفيلم من أفضل أفلام الأكشن من حيث المؤثرات المرئية والموسيقى اللي تم استخدامها طول الفيلم. You're sitting on 2,000 horsepower of nitro-boosted war machine. You want to get through this? You done this before? Many times. Oh, what a day! What a lovely day! فيلم مجنون ما ينفعش يتقال عليه أقل من كده، ولو لسه ما اتفرجتش عليه فانت بجد فايتك جرعة كبيرة جدا من الأكشن اللي ما شفتوش قبل كده. وتقييم الفيلم على IMDb هو 8.1/10. والفيلم الثالث والأخير في قائمتنا النهاردة هو Edge of Tomorrow، واللي من بطولة النجم العالمي توم كروز والجميلة إيميلي بلانت، وبتدور قصة فيلمنا في المستقبل بعد غزو الأرض من مخلوقات فضائية، وبيتم تجهيز فريق لمواجهة خطر الكائنات دي ومحاولة القضاء عليها. وبنتفاجئ إن بطلنا بيلاقي نفسه في الصفوف الأمامية في مواجهة الخطر ده مع إنه ما يمتلكش أي خبرة قتالية، الأمر اللي بيخليه يموت بالفعل في أول المهمة، ولكن بيحصل شيء غريب. They were waiting for us. It's because we've been here before. Where's your helmet? I never wear one. فجأة بنلاقي بطلنا ظهر تاني من بعد موته، وبيكتشف انه محاصر في حلقة زمنية بترجعه يوم كامل قبل المعركة اللي بيتقتل فيها. ومن هنا هيبدأ يدرس أخطائه ويحاول يتفادى الموت في كل مرة علشان يقضي الكائنات دي. فهل هينجح ولا لأ؟ ده بقى اللي هتشوفوه في الفيلم. وتقييم الفيلم على IMDb هو 7.9/10. لو عجبتكم قائمتنا النهاردة ياريت تعملوا لايك لأن ده فعلا مهم لينا، ولو مهتم بالأفلام والمسلسلات فأكيد تنورنا بالسبسكرايب. سلام.